عندي لك واحد التحدي ساهل اليوم. وما هو؟ هانتي غنعطيك 6 ديال الامثلة مغربية قديمة. واخا. وانت خصك تكملي عليهم وتعطيني المعنى ديالهم. واخا. ولكن هاد المرة ماشي انا اللي غنكون الحكم. وشكون؟ غنخلي المشاهدين في التعليقات هما اللي يجاوبوك واش جاوبتي الاجوبة صحيحه ولا لا. واخا، حسن وحسن. صافي. امثلة بسيطة وسهلة وهي غادية وكتصعب، وانا متاكد باللي جوج الاخرى غادي يجيوك صعابين. راني واجدة، غير بدا. يلا، المثال الاول. الحر بالهمزه والعبد بالدبزه. وهو المعنى؟ المعنى ديالو ان الواحد زعما اللي كان كيفهم راه كيفهم غير بالتلميح، والواحد راسو قاصح راه خصك تتقمعو هذاك غادي يفهمك. واخا، حنا نشوفو المثال الثاني. كو كان الخوخ يداوي كو داوا غير راسو. والمعنى؟ انا شي واحد اللي كيبقى يتفهم عليك بالمعلومات وهذه وهو ما عارفش حتى شنو غادي يدير في حياته. الهضرة ديما كانت كتقول لي ماما، ما عرفتش علاش. واخا، حنا نشوفو المثال الثالث. طلاب يطلب ومراتو تصدق. والمعنى ديالو؟ هي ان الواحد ما عندوش وكيجي شي واحد اخر وكيبقى يعطي من واحد اخر. حنا نشوفو المثال الرابع. حاول على حمارك تحج عليه. ما هو المعنى؟ ان الواحد خصو يحافظ على الحاجة ديالو باش تبقى لمدة طويلة ويقدر يستعملها. واخا سيدي. المثال الخامس. الله ينجيك من المشتاق الى ضاق ومن الناعس الى تاق. اوكي، وشنو المعنى زعما هذه؟ زعما المشتاق الى فاق، اللي الواحد ما كان عنده حتى شي حاجة وعلى كل عنده كيولي مفرعن، والناعس لا تاق كيكون ناعس وتاق في عباد الله كلهم. كضحك. والو غير ضحكتيني بصراحة. واخا. يلا، والمعنى والمثال السادس. اتاي العشية خير من قهوة ديال الصباح. كيفاش قهوة الصباح؟ يلا، والمعنى ديالو؟ من واحد في العشية كتكون زوينة ديك اتاي كيشربوا، احسن ديك القهوة الصباح يكون واحد باقي يلاه مفعفع من النعاس. احنا نشوفوا التعليقات واش غادي تجيب هادشي صحيح ولا لا. انا متاكدة من المشاهدين ديالنا.